بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم إن إلى ربك أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن بسم الله الرحمن الرحيم قل هو أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم